لا. ماكو طشمر. ارد احكي. شلون اللعابه عباك حافظ، لا يتحرك ولا هيك. ارد احكي. يلا خلينا ناخذ. بعد شو تريد؟ تعال تعال. تعال يلا سويها، شو نقول؟ نغني؟ لا. محفوظه؟ لا، مو محفوظ. غير غير غير. اول شيء بسبين وكرار، خلنا نحكي هسه، خلنا نحكي. التمرين راح يخلص. يلا. التمرين راح يخلص. هاي بس لا، راح تبث ذني. لا لا. تصير كارثه. كان كروري. ذاك مو حلوه، اول مره بديت وهاي حلوه. هسه بس شو اكمل؟ وين وصلت؟ شوي شوي. الله، احنا قادرين بهاي المباراة نقدم كل شيء ما عندنا، كل شيء، كل شيء عندنا. هاي راح اطلع هذا. لا لا، والله قصر. والله. والله قصر. إيه. وهذا الكلام من عنده يعني شجاعة بالنسبة أنا الثقة، لأنه هو قال أنا أتحمل المسؤولية وشال الضغوطات عن اللاعبين، وقدرنا يعني إذا شفت المباراة يعني قدرنا نرجع لمستوانا وبعد عندنا أكثر إن شاء الله. جاي تلطم. حسين حسين.